في اول فتره من خطوبتنا كان مهتم بيا وفجاه اتغير معايا. بقى في اليوم بيتصل مره او مرتين. وانا سالته انت كويس؟ في حاجه حصلت معاك؟ قال لي لا بس مشغول. قلت له تمام واوكي. خلاص يا بومبا، دي عايزه مقضيها رغي على طول. مش عايزه راجل يشوف شغله مبدئيا كده واضح. اكمل انا؟ كملي يا بومبا. وقفت هي مكالمات ورسائل اتقمصت بقى حبه حبه لحد ما هو لاحظ، خد باله الراجل. امال ايه؟ بقى يتصل بيها، ازيك يا حبيبتي؟ بخير يا حبيبي، انت ايه اخبارك؟ ما بينتش اني متضايقه نهائي. دي لسه متضايقه بردك. بصي هو بدا يهتم برضه متضايقه. ايوه يا اختي. بقى يطلب مني ما تضحكنيش يا اموره انت. يطلب مني ان اهتم بيه واسال عنه، وكل دقيقه وكل ثانيه بيتصل بيا وانا ما بتصلش. لما سالني قلت له كنت نايمه، اصل تليفوني بعيد مني، اصلي مشغوله. في يوم من الايام جالي البيت وقعد يعيط حرام عليكي ما عنديش غيرك والله، وجيت تحت بيتهم وترجاهم واعتذر. ارجع اهتم بيه ولا لسه اخليه يندم؟ دي مجنون، دي كده مجنونه بقى الصراحه، حق يتقال. احنا مش هنفضل بقى ايه نحسس على دماغاتهم ونقول لا دي عيله دي غلبانه. عقلي يا اختي شويه واركزي، مالك في ايه؟ الراجل تقول لك بيتصل مره او مرتين، عايزاه يتصل ايه طول اليوم؟ ايه ما يسيب شغله بقى؟ لا دي هي اللي غلطانه طبعا. ترجعي تهتمي بيه، هو ما عملكيش حاجه يا ست الكل. تقولي الحقيقه يا ست بومبا انه يعني انا شايفاها هي دي اللي قادره على التحدي والمواجهه، عشان عرفت يخليه يهتم بيها يا ست بومبا. طب ماشي. فاحنا نقول لها على الهادي يا زبادي. بس يعني ما تبقاش ترجع يا اختي تهتمي بيها يا اختي، يعيط بس إيه على راحته كده، على الراحه كده. بتقول لك بيتصل بيا مره ولا مرتين. طب ما هي بومبا يعني هي عايزاه طول اليوم سايب شغله وقاعد لها بقى. ما هو الاهتمام حلو يا بومبا. ما هو فيه اهتمام. طب ما برضك الاهتمام انه يشوف شغله عشان يتجوزوا ويبقوا في بيت واحد. طيب الله. طب انا يا بومبا يعني ماشي، بس احنا نقول لها ترجع تهتم بيه، بس ايه؟ ما تدلقش. ايوه طب ما تدلقش. امال هتدلق؟ لا احنا مش بالقطاره. ايوه بالقطاره كده، تقطر له كده الاهتمام. اسم الله عليكي يا اختي والله العظيم.